اجى؟ ايه شوي طالع شمو يا عمي؟ لا. معكم كبريسة صقر؟ يا شباب صوت يا شباب. يلا وصلنا يا عم، وصلنا لعندك، وصلنا. تحت شوي. كمل كمل كمل. ضربتين. يعني نفتح نكسر بهاي. يعني هيك لهون هيك؟ ايه نكسر بهاي احسن ما نحن عم نسند بنشيل. تمام. لانه اذا هون ما في عندنا امكانية نشيل. هلا امناها. شايف الحجرة؟ بتتحرك بتتحرك. الحجرة بتتحرك. تمام. انت بس يعني اي باي حركة من هون واطلع هون. الله اكبر.